عبد العاطي طلع من السجن ونزل برومو، مو بس برومو عادي، برومو لعودة برنامجه مع كامل احترامي اللي كان سبب حبسه أصلا. والغريب كل التيك توكرز اللي تحبسوا، كروان، سوزي، أم مكة، كلهم رجعوا للسوشيال ميديا عادي جدا. ليش؟ لأن ما عندهم حياة ثانية تجيبهم نفس الفلوس ولا نفس الشهرة. والسؤال اللي يدور في بالي، لو عبد العاطي بطل صوت البطة والشتايم اللي هم سبب شهرته من الأول، هل يقدر ينجح من جديد؟ أو بكلام ثاني، هل الجمهور يحبه هو أو يحب الفورمات بس؟ الجواب صعب، لكن التاريخ يقول اللي يبني شهرته على الصدمة يصعب عليه يتجاوزها.